انا خديت هاد ال beignet هادي، هاد الشفنيجه. السلام عليكم. اليوم هنايا كتبدا الجولة ديالنا في مدينة قنيطره. اليوم غنكتشفوا اكل الشوارع ديالها والاجواء ديالها وكيفاش دايره. صراحة اول مرة غادي نجي ليها هاد البلايص اللي غادي تكتشفوا معايا في الفيديو، وعجبتني بزاف. voilà، هنايا يلا نزلت من المحطة ديال ال train في قنيطره، جلست هنا كنشوف الا كاينين محلات هكا شعبية ديال الاكل ولا شي سناك ولا شي حاجة وانا غاديه. والصراحة مناظر زوينة بزاف، يعني قريبه جيت معموره. voilà، لقيت هاد السناك هذا ديال سعد، غزال الصراحه. عرفتي البنه رائعة ديال الدجاج. خديت ديال الدجاج لان نهار السبت قالوا لي ما تيديروش زعما كاع les plats اللي كنت صورت، كيكون عام فين الجمعة. voilà، وهذا الدجاج هذا ما نكذبش عليكم الصراحة كليت حتى كليت، وهذا الدجاج هذا كيبان بحال في المذاق بحال مصوب في الفاخر، يعني fait maison، غزال. المذاق ديالو هكا زوين. رائع، يعني مع البصله مع داك التسمية اللي كاين فيه، الخص، العطريه، زعما واعر والله. كتحس بيه بحال طايب لكم في الفاخر. هذه هي البلاصة فين لقيتو من مور هاد المكتبة هادي هنايا قريب لجنب la gare ديال المحطة جنب la fac. voilà، وهنا دزنا خرجت باش نمشي للخبازات حتى هي، ودابا شاده الطريق للشارع الكبير. يلا كنشوف هاد السناك هادو، يعني باش تاخذوا فكرة الناس اللي جايين قنيطره فين يمكن يمشي. انا يلا وصلت دابا لهنايا الخبازات ديالها. الله وصلت. الصراحة ما كنتش كنتوقعها انها غادي تكون زوينة بحال هكا. هنا وصلت الخبازات، هذه الدخلة ديالها من الباب الثاني، عندها الباب واحد اخر كيدخلوا من الفوق، وانا جيت لهنايا. شنو فيها عطريه وشنو فيها مواعن وزعما الاجواء يا سلام. الحلويات اللي كنا كناكلو زعما قدامين دايرهم هاد السيد هذاك الكريريصه ديالو بواحد ال style زوين ومسد عليهم في des sachets. وهنايا المهم غتشوفوا التصوير بان شوية كنهبط الارض، لان الناس راكم عارفين مازال عندنا هاد الاشكال ديال التصوير. وكاين كلشي، مأكولات، كاين فواكه، كاين الخضر، كاين بيجامات، كاين التواب، كاين اللي بغيتيها كاين في هاد الخبازه اولا الخبازات، يعني صراحة واعرين. ايوا مشيت كنشوف واش غادي نلقى شي سناك اللي زوين، كنتنظر في هاد التويبات هادو وسميتو، قلت مع راسي نصور لكم تشوفوا معايا حتى نتوما الناس اللي يبغيو يجيو للقنيطره يعرفوا فين نمشيو. يعني كلشي كاين، les bijoux، les accessoires، اي حاجة طاحت في البال كاين، اما الصنادل كلشي. وها هو هنايا لقيت هاد السناك هذا، دخلت الصراحة عندهم داكشي زوين، المنظر زوين. خديت انايا داك plat ديال الشاورما وعصير ديال التفاح، هذا هو المنيو. هنا باقي كنسالي. voilà، يلاه سبقوا لي هنايا عصير ديال التفاح. شوفوا المنيظر، شوفوا الكنيسة، زعما بحال جالس في شي جريد، راه غير في سوق الخبازات، يعني ما نقدرش نصور اكثر. وهذا هو ال plat ديال الشاورما اللي كماديت، voilà، مع الفريز مع الصوص. وهنايا عرفتي شوفوا الجلالب، شوفوا عرفتي عندهم شي تواب ديال الفريع، الصراحة ما كاينينش في بلايص واحد اخرين، وما يمكنش. ما قديتش نصور يعني لداخل د الحوانت حيت بزاف اللي ما تيبغيش. كما قلت راه مشكل مازال عندنا malheureusement في 2026، وباقي كاين هذا المشكل ديال الناس ما كتبغيش اللي يصورها. ايوا هذا غير المنيضر ديال الزيتون والحامض. وهنا دزت عند هذا السيد كيبيع هاد الشباكيه وهذا وبريوات معسلين. خديت انا عنده. انا خديت هاد ال beignet هادي الشفنيجه. ب2 دراهم صافي. وكملت الجولة ديالي في وسط الاحياء ديالها. وانتم شوفوا معايا، كاين كلشي، حتى الحوايج د البال، كلشي اللي بغيتو، زعما اللي بغيتو، يعني من كلشي. بلاصة الخضرة، بلاصة ال dessert، بلاصة ديال بزاف. غير ما كملتش انا الجولة ديالي، كانت قصيرة لان درتها في النهار. وهنا هو سناك اخر عاوتاني اللي بغى ياكل des sandwichs وداكشي. هنايا عجبوني هادو، يعني كاينين بلايص ديال التريات ديال هاد الورود، الديكور وداك الشيء كامل. صراحة كاين ما يتقال وكاين ما يتشاف. هنايا صافي ملي رجعت للرباط شحفت، عييت، جلست، خديت واحد jus d'orange. وهذه هي نهاية الجولة ديالي في مدينة قنيطره. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش like، subscribe وال partage، وشكرا.